السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل الوطن وخارج ارض الوطن، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد الكيكه بمذاق الليمون، كتجي روعه وفلان. مذاق الليمون في نفس الوقت كنعمل فيها حتى فلان. غادي نبدا على بركه الله بالمقادير. بسم الله. عندي هنايا كاس لاروب ديال السكر مع مرش، عندي هنا كاس ديال الزيت، عندي هنا كاس نص كاس ديال الليمون عفوا، عندي هنايا واحد لاطه ديال الياغوت، عندي هنايا هذه الساشيه ديال الفلان. علاش انا عملت السكر هنا ناقص؟ ان هذا فلان حلو، داكشي علاش عملت السكر. واحد الساشيه ديال الفلان فانيلا، وجوج ديال الخمارات. عندي هنايا 3 كيسان عامرين ديال الطحين، وعندي هنايا واحد الليمونه مكوكه ديال الليمون. عندي هنايا 3 ديال البيضات وعملت فيها قريصه ديال الملح. وغادي نبدا على بركه الله نطرب البيضات والسكر. بسم الله. غادي نطربوا البيضات والسكر مزيان. غادي نبقى نزيد شويه بشويه. غادي نضيف الطحين تدريجيا، ما غاديش نضيف كلشي في دقه. خمارات، فلان ساشيه كبيره ماشي صغيره، الناس الصغارين تيكونوا مسوسين، هذا تيكون حلا. قشره الليمون كتجي المذاق ديالها غزال غزال. باقي غنزيد شويه ديال الطحين، باقي غادي نزيد غادي نضيف دانون.
المذاق ديال الزهر لانه هو كيجي مشابه تقريبا مع المذاق ديال الليمون. دابا غادي نضيف الليمون، الليمون هو اللي غادي يخففها لنا شويه لان شويه جات ثقيله. المون ديالنا هو هذا، دهنتو بالزبده ورشيتو شويه ديال الطحين. دابا غادي نصبها فيه. الفران ديالي راه كيسخن، خصو يكون كيسخن على قبل باش ملي كندخل الكيك ديالي كنقص العافيه. مره انا عندي البوطه ديال الفران ديال الغاز ماشي ديال الضو. دابا غادي ندخلها الفران ملي غادي توجد ان شاء الله نتلاقى معكم بالشكل النهائي. الكيكه ديالنا هي هذه، جبتها دابا من الفران جات تبارك الله طالعه غزاله. وغادي ندهنها شويه ديال المربى، خصها المربى اللي خفيف ولكن ما واجدش عندي، اضطريت نعمل هاد المربى ثقيل شويه ديال المشماش باش نزوقها شويه ديال اللوز. وجات خفيفه فاش تبارك الله غزاله غزاله. بالنسبه للزواق كيبقى اختياري، اللي بغات تستعمل كوك تستعملو، اللي بغات تستعمل كاوكاو تستعملو. المهم انا عندي اللوز، عملت لها اللوز، اللوز تيجي زوين. غنشارك معكم واحد الطريف. شفتوها كيفاش جات خفيفه.
هانتوما شفتوا كيفاش جات، تبارك الله جات مزيونه، والمذاق ديال الليمون كيحمق. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب. خوتي خواتاتي داخل الوطن، اللي ما مشاركاش معايا تشارك معايا، تكا على الجرس الاحمر باش يبقى يوصلكم الجديد في حلقه اخرى ان شاء الله.